السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على وين قال لك وين يتهموا يعني في لقجع وموتسيبي، بعد ما موتسيبي عطيتوه برنوس، موتسيبي درتو له anniversaire تاعو، موتسيبي يعني جنوب افريقيا صديقة الجزائر، اليوم ولا موتسيبي ولا عادو الجزائر. شوف روح نقول لكم، روح نقول لكم مصاروة مكاش المنتخب تاعهم وين وصل، لعب نهائي وخسر parmi les penalties مع السينيغال، يعني ما راح لل 120 دقيقة وصل نهائي. لعب les matchs تاعو، لعب من وما قالش باللي حنايا رانا مظلومين. الا الاعلام تاعنا وين يصيبوا من ضروك يحوسوا يديروا باللي رانا مستهدفين. 2019 على ما كنتش مستهدف، 35 مباراة ما كنتش مستهدف، 35 مباراة كنا نسمعوا هذه المؤامرة، ما كنا نسمعوا كنا نسمعوا mais كنا نقول لكم حنا مؤامرة. شنو كنتوا تقولوا لنا؟ نفكركم شنو كنتوا تقولوا لنا؟ كان لا مؤامرة لا والو، يشرو كاع les arbitres نربحوا. ومن ال niveau تاعنا هود خاطر يقول لك هاك راه جاي عوار غادي ناكلو l'Afrique نديرو faux pas، يقول لك هاك راه جاي كويري l'Afrique غادي ناكلوها. دروك شنو راه يقول لك؟ دروك شنو راه يقول لك؟ دروك شنو يقولوا؟ هاك عمي غادي يجي عدلي ويجي شرقي، هاك عم غادي l'Afrique ناكلوها. وهذه كاع شتينا داسين على مدرب، على ضعف تكتيكي تاع مدرب. واه ولا لا؟ مانيش غلط، انا مانيش غلط، انا ما غاديش ندخل معاكم في الكذب تاعكم، انا مانيش ندافع على المغرب. انا كي نقول لك المغرب نقول لك انت هنا، انت هنا عليك تقول المغرب، انت لهنا وحوس وين راه المرض. انتوما كاع شوف الحمد لله يا ربي جات اتحادية وجاو رجال اللي عارفين وين راه المرض، الا الاعلام اللي يحوس يدير لك هاك موتسيبي ولقجع، موتسيبي ولقجع، موتسيبي غي يامس، وانتوما تعطوه في برنوس وتعطوا ديروا له في l'anniversaire ودمنا وداينو جايبينو، بالك يضربوا الريح، بالك يضربوا الريح ويضرب في الخروف داخل الكبش، يعني الخروف اللي طايب في وسط الكبش كان ياكل فيه. وتجي انت تقول لي دروك موتسيبي راه عدو تاعنا، كي تقول لي موتسيبي عدو، هو هضروا الحق، قولوا باللي المنتخب تاعنا راه ضعيف، قولوا باللي نتوما راكم حشمانين ماشي باغيين ما تبغوش تجبدوا. 2022 خرجنا بنقطة أمام سيراليون، أمام غينيا استوائية، واه ولا لا؟ والكوت ديفوار جات مصر وكشفت كلش باللي نربحوها وربحناها في هذاك مالوما ولا ما كسمو بالوما ولا ما كسمو الملعب هذاك، واه ولا لا؟ فهماك اللي كنتو نتوما تقولوا فيه السحر، هيا غير الجزائر برك السحر فات فيها، مصاروة ما فاتش فيهم السحر، بركا ما تشكلوا علينا، راه خدمة 2019 ملي كنت مليح عطاوك 100 joueurs، قلت لك 100 joueurs، عطاوك 100 équipe، 100 entraîneur، هيا صايك بركاو، ما وصلتش انت النهائي وطلقوك قاسوك، ما وصلتش demi-finale، ما وصلتش quart de finale، ما وصلتش حتى للدور الثاني. راني نقول لك خرجت يعني بنقطة أمام منتخب في مجموعة يعني أضعف مجموعة في الدورة. جاي تكلاسيت انت يا l'avant-dernier، باغي يديروك وين بيديروك؟ وين بيديروك؟ شنو يعطوك؟ قال لك قلعوا l'entraîneur، و l'entraîneur هذا ما راح la coupe du monde، دخلت premier tour، شنو يعطوه؟ تما كي وين يديروه؟ يديروه ينافس واحد وصل demi-finale، وينافس واحد وصل deuxième tour كيما اليو سيسي ركراكي، ينافس واحد ربح فرنسا، ينافس واحد ربح كيسموه ربح، يا ربي يقول معايا، ربح البرازيل. شنو ينافس l'entraîneur تاعكم هذا؟ شنو ينافس؟ راكم ملاح، راكم ملاح، راكم قاضبين رواحكم، وهضروا الصح، وهضروا الصح. انا ما نجيش معاكم خويا، انا ما نمشيش معاكم في الكذبة تاعكم. هما لكم ماتش تعاود، قاسا تعاقب، قولوا لنا ايطو باصا ايطو باصا بنتو الغير الشرعية اللي في اسبانيا يا دخلتو الحبس، يقولوا لنا خبرونا، هيا خبرونا الكذابين، خبرونا صحاب يا قتلتونا بالكذب يا ودي، راكم جايبينها من بوركينا فاسو، الامطار، السيراليون. ارجع تشوف، ارجع تشوف هذه النظارات، سوف l'Afrique غادي تخلصها. غينيا استوائيه قال لك السحور، Côte d'Ivoire قال لك السحور ايبوسي، والاخرى كيسموها بنتوره كحلة تاع l'hôtel، كاميرون قاسامه، سبعة خوانه الاخرى. حصلتوا في مخرجه، اي حصلتوا في مخرجه. الضربة تاع الكاميرون حصلتوا فيه مخرج قال كاميرا حصلتوا فيه، قلتوا هو اللي دار كلش. واو لا تخرج ولا قال لكم انا باك تعقلوا عليها التلفزيون، قالوا حنايا حصلتوا فينا. والشعب يعاير في المخرج، يعاير من يقول فلان، خليهم يخرجوا يعايروا. هذا مكان حصلتوا في كاع الناس، ما جبتوش كي لعبنا مازال لليوم. انا نتحداكم، قولوا لي النهار اللي لعبنا امام الكوت ديفوار troisième match وخسرنا 3-1 في مباراة مصيريه، خسرنا 3-1، اعطوني نص ساعة التالية تحليل تاع المباراه، نص ساعة التالية تحاليل تاع المباراه. هذا مكان، اعطونا نص ساعة التالية تاع التحاليل تاع المباراه، وملي الله يسهل غير يعطوني. ما تهضروليش على الكاميرون، هضروا لي على الكوت ديفوار في مباراة مصيرية، normalement على الاقل نربحوا ولا نديروا match nul ونقارعوا نفوتوا بالك meilleur troisième، خسرنا. يعني اعطوني نص ساعة التالية تاع ضد الكوت ديفوار. يا كي لعبنا، يا روحوا شوفوا milieu terrain ذاك بن دبكه يجري تيدخل فيه بن ناصر، بن ناصر يدخل فيه، ما كاش خطه، ولينا décodés. واو لا جاي تقول لي انا اليوم ها ما داروناش، ها مؤامره. ما تهضروا مؤامره، ما تهضروا مؤامره، ما كاش كاع من هذه تاع مؤامره، انا كاع ما نامنش بها هذه مؤامره. نتوما راكم صايبينها برك تمشوا تاكلوا بها، انا كاع ما نامنش بها هذه مؤامرة. هذه وين جاية هذه المؤامرة؟ وين؟ خدم ما بركة ما تعس في الناس، خدم ما صايبين. عيب عليكم. normalement هذا l'entraîneur كو يخرج يقول لكم يا ودي حنا ما خدمناش، حنا ما خدمناش، ما تقارعوش، ما خدمناش normal. لا خرجنا جا entraîneur مغمور ايه سونغ ربحك وجا رايح ما على بالو، جا سكران، جا مرشق، ربحك وراح. جاي تهضر لي تقول لي باللي داروا لي مؤامره، كاش كاع من هذه؟ قاعدين لهنا قاعدين داخلين عليها غير الكذب، ما غادي كاع هو عقلونا كم تكذبوا علينا. غادي كاع بنادم يا تكذبوا له في وجهه. بزاف والله لا بزاف، جايب الخوف وما داروناش l'entraîneur تاعنا ما دار. نتوما لهنا دايرينو entraîneur بالارقام، 35 مباراة خسر 5. هنايا هنا عندكم هنايا هذا مكان بصح خسر 5 كي داير يخسرهم، واحدة نجبدو غير واحدة كي داير خسرها. انت راك حاسب له سيراليون 35، سيراليون match nul 0-0 مع سيراليون راك حاسبها. راك حاسب جيبوتي aller-retour، النيجر aller-retour، راك حاسب موريتانيا، مالكم زيمبابوي، زامبيا، بورتوانا، هادو نتوما راكم حاسبينهم، راكم ملاح ولا مش راكم ملاح؟ راكم قاضبين رواحكم وراكم رايحين صاحبي. مش انا ما نامنش بها انا كاع، والله ما نامن بها كاع. هذا واش راكم ديروا. انا تبان لي بلي اهانه، راكم تهينون في الجزائر، راكم تمزتوا يعني تلعبوها. ها المغرب درنا مؤامرة وقلع عنا الجزائر وقلع عنا منا وما غاديش ندخلوا، ما غاديش منا، ما غاديش منا. ودي نتوما ضعاف، استعرفوا اللي كانوا من قبل ضعاف. هذا وين جات اتحادية رب شا يديروا؟ كانوا غادي يعاقبونا، ولا الفيفا كانت غادي تعاقبنا. غير ربي غير ربي غير ربي غير ربي. هماكم هذولا جيبوا لنا ابراهيمي، جيبوا لنا ابراهيمي. اي روحوا جيبوا ابراهيمي برك، هما لاعبين داخلين عليه منا مليح. انا نقول لك روح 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 جيب، روح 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 جيبوا لنا، روح كما تقصوا راسي، روح تقصوا راسي. انتم تلعب قرد، انتم بس تلعب قرد معاكم مالكم بزاف. ها صاي هذا منا. لا مغرب لا والو، نتوما ضعاف، هذا مكان نقولوا حنا ضعاف. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاوعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. ونمشي abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله.